أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله صل على محمد أشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على أشهد أن عليا ولي أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين بالحق حجج الله حي على حي على حي على الفلاح حي على حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين الفاتحة مع الصلوات يا الله بين كل ركوع والسجود سابق الركوع والسجود. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد. وصلوا على جماعة سلام دار حرم में
حجيتك نصيح يا أملنا فرحنا وبالفرح شاركنا همنا نسينا مدموعنا ونترك حزننا حسين الحوت وعدك على شمعة محمد من الله تنصيب يا حب المهدي يا بمحمد وآل محمد عجل ولي الفرج والنصر يا الله واقض حاجنا للدنيا والآخرة شافي وعافي وقانا ويا أمواتكم أموات المؤمنين المؤسسين ويا من منكم الأكبر ويا سيدتي ومولاتهم والبنين قاضية الحاجات رحم الله الفاتحة الصلاة على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد روضہ مولا غازی عباس علمدار खुदाम सलामी पेश करे रहे हैं मौला गाजी अब्बास अलमदार की बच्चों हाँ हाँ कादे मालूम था ना हाँ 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 बहुत हाल फिर ना था लो हाँ अल्लाहुम्मा सल्ली अला ज़री मुबारक मौला गाजी अब्बास अलमदार ज़री मुबारक मौला गाजी अब्बास अलमदार जो रोज़ मुबारक ज़री मुबारक मौला गाजी अब्बास अलमदार माशाअल्लाह सुभान अल्लाह صلى الله